Azul fellawen، السلام عليكم ورحمة الله. على بالكم عيطت له البابا، قلت له بالك العشية ما طولش برا، لازم تدخل شوية بكري parce que راح نفيتي l'anniversaire تاعي، كي نقطع la tarte وكامل راح تكون معنا في الدار. L'anniversaire تاعي درتها مع la famille تاعي، مع خاوتي وماما، وهذا ما كان. ما عرفت حتى واحد من les amis تاعي، صحاباتي ولا اللي نعرفهم ولا. Donc حبيت برك ندير هكا عشا شباب وشوية غاتو مع la famille تاعي. عباكم واش قال لي بابا؟ قال لي الاحتفال بعيد الميلاد حرام. بابا يصلي، قال لي حرام، قال لي كاع الماكلة اللي طيبيها اليوم، قال لي اليوم يوم حرام، ما ندخلش كاع للدار. على باليش كيفاش راح ندير دوكا، صح حرام. انا عندي normal، ما نكذبش عليكم، انا كي نحب ندير حاجة هذه تاع الحلال والحرام ما نعرفهاش. انا باش زعما نوصل انسان لاذي انسان خاطيني، mais normal. انا بالنسبة ليا كي شغل c'est une réception، احتفال، ناكل نشرب نفيتي avec ma famille، عادي ما فيها والو. راني نقصر معاكم. شوف، هي صح بابا قال لي normalement الاحتفال بعيد الميلاد حرام هكا، mais بصح ما قاليش ما ندخلش للدار وما ناكلش. قال لي راني جاي نحتفل مع بنتي، باينة بلي نجي. ها ها هاي هاي لك القطة تاعي لوسي، لوسي هاي لك القطة تاعي، هاي لك. شوف شوف القطة تاعي، شوفوا القطة تاعي قرب تولد. بالمناسبة اللي حب يدي ولادها نعطيهم له. القطة تاعي على بالكم بلي عاشت معايا 5 سنين، 5 سنين وانا نربي فيها، راهي كيما بنتي، نحبها بزاف، نموت عليها.